احمد انا عن جد خايف، خايف، بخاف من المرتفعات بشكل مش طبيعي. لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. الله يسعد صباحكم. الساعة يلا اضوي، الساعة 5:43، موعدنا على الساعة 6. رايحين أجرب أقوى تجربة في حياتي. طبعا كله قاعد بتهاوش على الصبح، ما حدا عارف ايش فيه، بس عادي الناس هون بتحكي كيف احنا العرب. طيب احنا وقفنا عند بريك هسه حاليا مع المنظر الرائع. طريق واحد باتجاهين. أخيرا وصلنا. حاليا بدنا نقطع بالجسر للناحية الثانية، نروح نعمل So you have to go inside first. Yeah, yeah, yeah. All right. Bungee jumping, right? Sorry? Bungee, right? You have? Swing, swing. طبعا انا واحمد قاعدين كيف اللي قاعد بيستنى بحكم الاعدام وملبسينه البدله. استغفر الله يا عظيم. يا رب ولد، يا رب ولد. يا سلام، عادي الشعور هذا، ولد ولا بيت عادي. الله يسترنا في الدنيا وفي الاخره، قولوا امين. يوزنوا فينا، بدهم يشرحوا لنا هالحين. حطوا هون 85 يعني عشان لما تموت، عشان لما تموت. انا وزني 83 بس بزيدوا 2 كيلو عشان الحزام، ال harness. You have to go on the bridge for bungee and swing. Before that, don't take your valuable things, okay? Like mobile, wallet, jewelry, everything. انا عن جد خايف، خايف. خايف انا مقدم. Okay, count down for it. 3, 2, 1, go! Woohoo! لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. We do it! I do it! Hello bro, how's it? This is my first time I feel like that. It's Yeah. really scary. Okay. Well, it's good. Yeah. طبعا بعد النطة هلا عندنا تقريبا 25 دقيقة مشي. بدي اورجيكم بس تخيلوا معاي انه قديش بعيدة. هلا بدي اورجيكم، بدي اقلب الكاميرا واورجيكم قديش هي بعيدة، بعيدة. وانه انا لاخر لحظة، انا صراحة لاخر لحظة وقفت وحطها بالفيديو. ناديت على اخوي احمد وحكيت له انا ما بدي اعملها، بخاف من المرتفعات بشكل مش طبيعي، بس الحمد لله عملتها وكسرت الرهبة. نزل هيك، ايوه هيك افضل شيء. okay هلا اذا ببين معكم هاي الجسر فوق بينزل، انا تقريبا يعني بينزل لهون، نرجع للنطة. النطة كلفتنا يا سيدي العزيز 108 دولار، شاملة مت، شاملة الغداء وايش كمان؟ والمواصلات والنطة. تعطش بتمد حالك. انا بجيبكم نشرب مي. في سؤال محيرني، هلا وانا ماشي لقيت البيت هذا. البيت هذا عام مخزن ده. يا زلمة المخزن هذا لمين؟ يا مطل عاون. مين بده يجي هيك في نص الغابة؟ पैसा हामीलाई पाउँदैन तपाईँले फोटो छैन। खिचेर त्यहाँ पैसा छैन। चिटिक्क पार्छ। All is good? Nepali. نيبالي. نيبالي. أخيرا وصلت مكان. Okay, Ahmad, welcome to Bungee Nepal. Thank you. Okay, how do you feel right now? I'm scared. Scared. Okay, terrified. Okay. Yeah. Your first time? Yes. It's gonna be amazing, okay? Yeah, for Okay. sure. Anything else you want to say? Any message to your family, friends? ادعوا لي. Okay, then. Best of luck for you, okay? Okay, count down for you. 3, 2, 1, bungee! شو بتحب تحكي شعورك؟ ولا شو شعور ولك اخ وينك يا شي؟ هذه الوجبة تيجي ضمن الرحلة. الأكل النيبالي، عدس، فراخ وصوص. في نهاية هذا اليوم الشاق نقدر نقول لكم Thank you, thank you. 200, yeah? Bye bye. Do it, it's nice. Bye bye. Bye bye. Bye bye.